هيا شوفوا زي ما الله يبارك ما شاء الله، بنه بنه تاع الصح. والله نقول لك الحوايج اللي قاعدين نديروا فيهم دركا والله ما يجيو مع الحوايج تاع زمان، تاع التقليدي، يقعد تقليدي صح، تاع بكري صح. قالها الطفل تاعي اللي قال لي ناكلو نشبعو صح. هيا وتروحوا معايا دركا باه نشوفوا الوصفة كيف نبداوها. نبداو هاي بسم الله. شوفوا اليوم عندنا التريده تاع الموز. واش عندنا فيها؟ زوج كراب تاع فلفل، عندنا طريف تاع الدجاج، عندنا الحمص، عندنا فلفل الكحل، عندنا ملح، عندنا مقارين، عندنا سمن، وعندنا بصله. على قد ما تكثروا البصله تجيكم الماكلة مليحة. احسن اللي يحب يرحيها يرحيها، واللي يحب يرابيها يرابيها، واللي يحب يقص كيما انا بالموس يقص. كل هذه ترجع لك ليك. انا نفضلها تسمى انا حنصفي رايحة نصفي، علاه نبقى نكثر عليا في الماعن؟ نجبد هكذا ندير مرة فريدة نقصها عليا بالموس ونوض رايحة نصفيها، سوا مرحيه رايحة نصفيها مقصوصة، واش يا رقيها برك. هذا ما كان، هذه هي. قصوها بالموس خير تجي مليحة. كل واحد كيفاه يشتي ما عرف. انا كرهت كيما يقولوها من الغسيل تاع الماعن، كون نصيب روحي الحاجة اللي نخدم فيها نشللها بعد نغسلها، ديما الجر محطوط في الباسينه، lave-vaisselle ما عنديش، نغسل بيدي. كون نصيب الحاجة اللي نخدم فيها بعد وراح ندير حاجة خلافه، نزيد نعاود نغسلها بعد ونعاود ندير فيها بعد. علاه؟ باه ما يتعمرليش لافابو بالماعين. هكا ندير في رمضان تاني، الحاجة اللي نخدم فيها ما نبقاش نجبد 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 نجبد، ومن بعد تدوري تلقاي potager مليان تخلعي، دير لك الفشله دير لك. الله الا كان عادو العباد النص منهم زيانه والله ضربه. والله يا ولادي غير كي نشوف الماعين هكاك والله نفشل، نقول اخوتي واش راح يخلصهم هادو. من بعد وليت قلت استنى ندير حسابي، واش هي هذا، استنى ندير حسابي نقص عليا شوية تعب. كي ندخلوا الكوزينة لازم نكونوا اذكياء باه ما نطولوش فيها بزاف. ماشي حاجة كي تكون مثلا دركا plat يكون شوية فيه الدورات بزاف ما نديروش، لا لا نديرو، بصح نكون ذكية برك. رتبي روحك. هذه تاع l'étape الاولى، هذه الثانية، هذه الثالثة، حتى تخلصي من حاجة لحاجة. ولا البوراك ساهله، وهكاك نديروها، وهكاك نديروها بكل انواعها. درناها بالسلق، درناها بالكروفيت، درناها بالبطاطا، ما كانش حاجة، درناها بال thon، درناها بحوايج بزاف، بالبيشاميل، حوايج بزاف متعددة فيها. وهكاك نديروها نطولوا بالنا. والسلطة ساهله، انا تجيني هي الواعره، نخاف منها كنصيب ما نديرهاش، ترجع ليا انا ما نديرهاش. هاي شفتوا البصله حبه كبيرة والاخرى كانت نص. ها العقيلة برك، العبد يرتب روحو بالعقيله برك خلاص. هادو زوج كرابطات تاع الفلفل نحطوهم بهم بالماء تاعهم. هذا الظهر وزوج جنحين كانوا في la glace، هاهم زوج جنحين، وفخذ تاع الدجاج هاهم. الحمص من بعد كيما عوضتكم الحمص ديما في الشكاره تاعو وحده، ها هو. من بعد الصعبة هنا بيه ندير الملح، ندير الملح. ما تكثروش الدواوات بزاف خاصة في التريده، ما ديروش نقول هنايا الثوم هذيك اختي الثوم عندها وين تتحط، مش في هاد الحوايج هادو، ماشي في البربوشه ولا في التريده ولا في الشخشوخه، هادو ابدا ابدا لا كنديروا فيهم الثوم ابدا. فلفل الكحل نزيدو شوية لخاطر هنا مرقو وقادرة تسمى تنقص منها الماء. هادو هما التوابل اللي نديرو: ملح، فلفل الكحل، بصله، شوية تاع الزبدة ماغارين، ها هي. اللي يحب يزيد شوية تاع سمن يزيد. وكل واحد نقول لكم هنا في كما يقولوها في بلادنا رانا الخدمة تختلف من دار لدار، حنا وجيران جيران هنا مع بعضنا، وكل واحد كيفاه يطيب. هاني زدت لها مغرفه تاع سمن. هادو هما. دركا خلطي المرقه تاعك على روحك، يا المسيس تاعك. اي بيضة هذه ماشي حمراء، كاش نهار ندير لكم لي حمراء، هذه اليوم بيضة. طبق عشانه كما يقولوها، هذا عشانه. Normalement كي يعود ضيف هكذا جاي عندك ولا حاجة، راك ديري لها الحرش، طريف تاع اللحم، طريفات تاع الدجاج كيما دركا هكذا حطينا. ما كتعود ليا انايا هنايا برك لعائلتنا هنا برك، بصح كيعود ضيف جاي عندك ولا حاجة راكي على بالك. حنا الجزائريين راني مكرمين، هذه بلا ما اي واحد يحكي علينا غير بالخير. نشتيو البراني ونموتو على البراني ونقدسوه كما يقولوها ونمرحبوا به وكلش، وما نحقروش بالعين. حنا الجزائريين هذه هي صيفتنا. هادو من بعد نسحقوهم باه نزيدو نعاودو، هادو نسحقوهم. واش بك هارب اقعد. فلفل الكحل خلاص صاي منه، نحطو الفلفل يتقلى وصاي. ها هي التريده تاعنا البنات. هاني ديك النهارات كيما درت هذاك المحور زربت رحت حطيتها ورنخت هذيك البربوشه. اليوم قلت لا غير ما حتى نعتلم الكيل. هادي تاع الكيله هادي ديري تاع 4 5 هكاك، هاد الكيله هادي. ها هادي تاع الدار ماشي تاع شتوها زي ما دير، تحسوا بيها هكذا رقيقه خفيفة تسخف. شتوها. دوكا واش نديرو؟ دوكا نشوفو البرمة تاعنا تقلات على الكيف. نزيد نهز ال portable خصني نقدم ليكم. شوف شتوها، هاي la sauce la couleur تاعها تسخف كتعود بيضة. دوك نمرق برك، ما تزربولهاش خلاص الحاجة تاعكم، حطوها على نار قليله وخليوها. انا رحت خدمت واش خدمت وجيت ليها، كل ساعة نغسل يديا نجي نحركها وخلاص. باه تعرفوا باللي la sauce تاعكم تجي بنينه. شوفوا la couleur، شفتوها تجيب صفوره هكا، يديها غليظ. شفتوها، شوفوا la couleur، هذه هي. دوكا نغطيها ونخليها ومن بعد نوليو للتريده تاعنا. دوكا نشوفوا هذه نديروا لها الزيت، كثروا لها الزيت البنات على الاول، حطوا لها الزيت ما تخافوش. ديروا الزيت ما تخافوش، غير بصباعكم برك، ماشي تروحوا بها تلوحوا يديكم كامل دقدقوها تكسروها هكا برك. ها هكا، ها شتوا، ها وجدوا كلشي تاعكم بكري. كي يعود جاكم ضيف ديروا نقول هنايا طريف تاع اللحم، طريف تاع الدجاج، وزيدوا شريو طريف تاع شوية تاع الحرش وديروها، والله تجي ما تتشبع، تجي عسل هكذا بالدجاج برك، والله تجي عسل ما شاء الله، والله تجي تسخف ما تتشبع. شهيتكم في الجنة وسمحوا لي والله يا خوتي واللي تكون معاكم حاضره في الفيديو هذا وتشوف، ومرحبا بكم بكل بالقدم بالجدد اللي دخلوا، ليش اللي ضرب السطله برك وخرجت. مرحبا بكم كامل. والله حبيت نسقسيكم، عندي حاجة نشتيها نموت عليها يا خوتي، ما تصلحليش ما تصلحليش ما تصلحليش خلاص مهما درت. شفتوا كيفاه كديروا بصباعكم؟ شوف تقاست كامل ولا ما تقاست؟ شوف شفتوا، ما ديروش هكذا تحكوها بين يديكم ما كتكسروها. بعدا كتعود تاع الدار، نقول هنايا تاع برا ما جربتهاش اولادي وما نكذبش عليكم، بصح كي تعود تاع الدار هذه اللي مخدومة في الدار، شوفوا زيناه شفتوها. ها باليد برك، باليد برك. الحاجة تاع الدار كامل تجي مليحة، يكذب عليك. هي صح تاع برا يكون واحد مش ملحق روحو هكا، وتكون مرا تاني صغيرة وليداتها تاني نقولوها صغار بزاف كيما تاعي انايا، ما عليهمش نقولوها، ما عليهمش منعو هكذاك. والله كنت ندير، والله كانوا صغار خلاص يرضعوا وحاشاكم les couches وخلا دار الدنيا، والله نديروا الشخشوخه، نديروا والله ما عمرنا فرطنا فيها. ها وعدو يا قاتل بويا، ها هذا يا ولادي التاي مهما نطيبو ما يجيوني. كي نعود نصفي فيه، كي نصفيه نحيلو الواحد هذا ونرد من البريق الكاسرونه يجي نقول هنيا فيه الرغاوش هذوك. ومن بعد كي نخليه فوق النار ولا نحطو فوق الفرن ونقول حتى من بعد نشربوه، كي نجي نصب نلقاه ما ماشي نقول هنايا خاتر هكذا والرغاوش. انا نحب هذوك الرغاوش، jamais جاوني الرغاوش هذوك jamais. وديما في القميات، ديما في القميات يقولوا لي شو التاي تاعك هذا، نشتي نطيبو نشتي نشربو، مهما انا ما يعجبنيش، ماشي غير هما. هاني مرقت دركا واش ندير؟ نرمي الحمص هذا. ها الحمص ديما في الوحايد تاعو. من بعد كي تصفي المرقه تاعك وتصفي المرقه تاعك ما يبقاش ي déranger فيك وتنقي فيه هذاك الحمص وتنحي فيه بالحبه وتحطي ليها تكسر الراس كثر. ونوصيكم البنات كي تعودوا تخدموا الحاجة تاع المعن اللي طيح جري طيشي عليك لهي، وهزي الشيء اللي خدمتي به هزيه، ما تخليوش هكذا باه ما تستعبوش. انت واقفة على واد تضيعي في الوقت، كملي على خدمتك طول وخلاص. هاي درك انا حتى تغلي البرمة نحطها تفور، كي تفور راني نولي معاكم. ها هو الكسكاس. نحطوها تفور. هذه الفوره الاولى. ان شاء الله كيما تحبوها وتنويو في راسكم تجيكم ان شاء الله يا ربي. وجيتو قدامي يكون درك كون نعطي لكم ندوق لكم كيما يقولوها والله. ها شفتوها، هذا الطبسي تاع قبيل اللي جبت. حطوها تفور، كي نهبطوها نكملو مع بعضنا. نحيوها، غطيوها البنات، غطيوها. المهم اي غطا الدرعين هادو البرم، الدرعين تاعهم راهم كارثة حديد. شوفوا ما عندي ما نقول لكم. ها طارت، ها طارت. هذه الفوره الاولى. شوفوا تاع الدار كي تعود ما الدقيق تاعها مليح وتعود البنات معجونه مليح، اعطيوها اليد. الا حبيتي ديري تريده في الدار ولا تشخشوخه راهم يحبوا العجين، العجين وخلاص، اعجنوا مليح. هذه هي، ما تخافيش منها، روحي لها بالعقيله برك، هذا ما كان. وما تكثروش عليها المامين بزاف على الحق. دوك انا نروح نصلي الساعة ونجي نكمل معاكم على الحق. ها واش راح نقول لكم هنا، انا ما ندير لها والو، لا مرقه لا الماء تاع البصل هذا لا والو. الماء تاع البصل ديروه في المحور. تريده لا، اللي يحب يديرها حمراء يديرها حمراء، اللي يشتيها بالطماطم يديرها بالطماطم. ماهوش دركا الطياب هذا ولا القران. هيا سمحوا لي برك دقيقة. هذه البنات راني حطيت الزبدة، شفتوها، ما نديرو ni ما ni والو. الفوره الثانية ديروها على خاطر تاع الدار، ماشي كيما تاع برا، ما على باليش باه قاعدين يديروا فيها، mais تاع الدار هكا. حنا ما كانت ربي يرحمها تخدمها هكا قدامنا. ها ديروا لها هكا الزبدة وزيدوا ردوها تفور. الفوره الثالثة نعاودوها بالزبده، ياه استغفر الله يا ربي، بالمرقه. حتى تبان برك. نسخو فيها هذيك الزبدة مليح. تحبوا تعاودوها بالزيت تاع القليان اللي قليتو به الفلفل، اللي يحبوا الحرور، اللي يعودوا عندها الولاد الصغار دير طريف تاع الزبدة وخلاص. بصح اللي يعودوا كبار ويحبوا الحرور بالزيت اللي قلينا فيه الفلفل ديروها به. كل واحد يدير كيما تعجبو وتخرج عليه. ها شفتوها تجي كل حبه وحدها. même الزبدة كي ديروا لها بنه وشان. دركا نحطوها تفور. الفوره الثانية، هذه الفوره الثانية راني مع بعضانا. نحي الكسكاس برك، بسم الله. هذه الله يبارك كي تغليوها من بعد تجي ما شاء الله. يقولوها تكفي وتوفي، ليش ستة في عين الشيطان. خليوها الفوره الثانية تاني تشبع تفور مليح، ومن بعد صفيو لها شوية تاع المرقه في الصفايه برك، ولا في الكسكاس، ولا كيما تحبوا. هكذا كي ديروها هكذا ما تتكسر ما والو. même كي تحطيها تغلي ما تبقايش تخلطي غير بالمغرفه بالمغرفه حتى تدقدقيها، خليها نقصي لها النار خلاص، وساعة ساعة قلبيها وخلاص. تكون في حاجة نقولها انا اللي ما تحرقش، ما تلصقش من تحت، وتكون القاع تاعها خفيف، حاجة تكون الواحد تاعها ثقيل ديريها فيه، ما تلصق لك في القاع ما والو. روحي لها بالعقيله، حطي المرقه هي الاولى، وحطي لها طريف تاع الزبدة، خليها كي تبدا تغلي هذيك المرقه كسيت كرمي التريده تاعك، نقصي لها الغاز وخليها. دركا هاي تفر. نروح انا نكمل خدمتي من جهة خلاف ونتلاقاو. هاي الفرة الثانية. هذه الفرة الثانية سخون. دركا واش نديرو لها؟ دركا نديرو لها شوية تاع المرقه نفسخوها بها ونخليوها تنشف ونردوها تفور، ومن بعد نسقيوها نغليوها نحطوها تغلي. هذه هي التريده، ماهيش حاجة هاي ويلي بيزار. هذه هي التريده نصفيوها برك. على البصل برك. ها انا قلت لكم مصفيينها وعليها نزيدو نجبدو الروبو وحالتنا حاله وحنا لاتيين. هذه هي سخونة يا بابا. فسخوها هكا بالعقيله بين يديكم السع بالمقرفه، ما تدكوش يديكم طول. والله يا بلادي عاد كيما يقولوها العبد ما يلاوي. توجور بصباعكم هكا برك. ها نفسخوها في القصعه هكا وخليوها تشرب على روحها المرقه تاعها، ومن بعد نديروا لها شوية تاع الزيت ونزيدو نردوها تفور. تنشف برك وندير لها شوية زيت. ها هي البنات كي نشفت وكنزيد نحطها تفور. ماذا بيا انا تفهموا كلش، بالك طولت عليكم بصح بيا تفهموا. هذا تاع الفلفل، تاع الفلفل اللي قليت. دوكا راني حاطه الدجاج يتقلى. هاهم قالوا ديريها بالفلفل على روحك. ها دوكا نحطوها تفور برك ونحيوها، نحطوها تغلي. شواولي هادو الحوايج التقليديين هادو لازم لهم طولة البال. لازم لهم طولة البال وما تزيدش هي بزاف، تريدي ما تزيدش بزاف. اللي تشوف ولادها تسمى يشتيو ياكلوا وكالين تحب تزيد. انا هذاك هو القيس تاعي. هاني حطيتها تفوق. ها البنات، ها صفيو هكا في الكسكاس، ما عنده ما راح يروح لها، كانت فيه تريده. دوكا نحطو الساع، استغفر الله، نحطو شوية الساع تاع la margarine كالساع ولا رحمها ربي، نحطوها في المرقه. ها تكثروش ليدامات بزاف، لخاطر هي بدي ندير نحسب غير بليدام، ما تكثروش عليكم بزاف تجيكم بعد خفيفة شوية برك. دوكا نحطها فوق المرقه هذه. ها نقصوا لها، دلوا لها النار وخليوها على روحها تجمر مليح حتى تجمر كساوي وذوقوها. لقيتو الحبة طرات وما تبقاوش تحركوا فيها، حطوها دلوا لها خلاص وخليوها تشرب المرقه هذيك بعقلها ساعة ساعة بالمغرفه برك، حركوها شوية وخليوها. منين تلقاوها طرات شوية يلا طفيو عليها وخليوها تشرب مليح المرقه تاعها في عقلها كالساعه وسقيوها. هاي في يديكم كي تلقاوها يابسة زيدوا حطوا المرقه. ماشي تجيب تحطوا مرة فريدة وتعجن لكم من بعد وتلصقوا فيها. هاي تغلي، كي تغلي في الساعة كنحطو ونشوفو. هاي البنات وجدنا عشانا. هاي التريده تاعنا، شوفوا كيفاه جات الله يبارك ما شاء الله، بنا ما عندي ما نقول لكم. الله يبارك ما عندي ما نقول لكم. خليتكم في امان الله وشهيتكم في الجنة، وتهلاو كي ديروها غير تبعتوا لي نشوفها. هاي صحيتو.